لو لسه الاي شادو بتاعك مش بيطلع زي المحترفين في الفيديو ده، هبسطها لك جدا واخليها طريقة سهلة ونتيجتها في الاخر هتطلع نفس نتيجة اي شادو المحترفين. بس قبل ما نبدأ ما تنسيش تعملي لي لايك للفيديو وتشتركي في قناتي علشان توصل لكم فيديوهاتي الجديدة، وكمان تشجعوني اعمل فيديوهات اكتر. ويلا بينا نبدأ الفيديو. أول حاجة، لو عندك هالات هتحتاجي تحدي لونها، يا إما بكونسيلر أو بمصحح لون. ولو مش عارفة أنا بتكلم على إيه اكتبي لي في التعليقات علشان أعمل لها فيديو مخصوص. أنا هنا بستعمل LA Girl Pro Conceal درجة كول تان، وده فيه درجة سلمون غامقة مناسبة للهالات اللي عندي. بحطها بس على الهالات وبدمجها على قد ما أقدر مطلعش بره الهالات. بعد كده هستعمل أساس لجفوني، واستعملت هنا كونسيلر لوريال انفاليبل درجة والنات. حطيت كمية صغيرة ودمجتها علشان مش عايزاه يخطط على جفوني. وبعد كده أكيد ثبته باودر الأساس، واستعملت لورا ميرسيه درجة ترانسلوسنت هوني. بعد كده بفرشة قلم رفيعة عملت خط بالكونسيلر في نص الجفن بالظبط، بيبدأ من عظمة الحاجب وينزل لغاية جذور الرموش. بالخط ده أنا بقسم الجفن نصين، نص يمين ونص شمال. ودلوقتي كوني مختارة بقى درجتين اي شادو لايقين على بعض، يا إما فاتحة مع متوسطة يا إما متوسطة مع غامقة، المهم إن الاتنين يكونوا مية واحدة أو من ألوان واحدة، وده في الآخر أكيد اختياري. باجي على النص اللي جوه اللي هي الزاوية الداخلية ناحية المناخير، وبرسم مثلث زي ما انتوا شايفين في الفيديو كده، وبستعمل فيه درجة الاي شادو الأفتح من أي اتنين انتوا اخترتوهم، وبيبقى حدود المثلث ده هي عظمة الحاجب. أنا هنا بستعمل فرشة توزيع كبيرة علشان أسرع الموضوع. وزي ما انتوا شايفين باجي بعد كده على النص التاني اللي هو الخارجي، برسم مثلث تاني برضو حدوده عظمة الحاجب، بس مش الحاجب نفسه، خدوا بالكم لأن في فرق كبير. والمثلث ده بقى برسمه باللون الأغمق برضو في الاتنين اللي احنا اخترناهم. أنا هنا استعملت باليتة هدى بيوتي نود، واستخدمت لونين، الفاتح اسمه سيكريت والغامق اسمه رو. هقوم مطبطبة على خط الكونسيلر، ممكن بطرف صباعي ممكن ببيوتي بلندر صغيرة. هطبطب على خط الكونسيلر رايح جاي كده لغاية ما ادمجه واخليه ما يبقاش واضح قوي وصريح. وبعد كده بصباعك الصغير تاخدي درجة من الجليتر، تكون بقى يا إما ماشية مع الاتنين الآي شادو اللي أنتِ اخترتيهم، يا إما حاجة دهبي، فضي، حاجة مختلفة خالص براحتك. وبنبدأ بالجليتر بتاعنا ده نمشي على نفس الخط اللي إحنا مسحناه بتاع الكونسيلر رايح جاي بالطول كده، ونطلع براه شوية على اليمين وشوية على الشمال بطريقة خفيفة ما نوصلش للآخر لزوايا العين. وهنا أخدت نفس لونين الآي شادو اللي استعملناهم، الفاتح الأول وزعته عند جذور رموشي اللي تحت لحد تلت العين تقريبا، وبعد كده الأغمق بمساحة أضيق شوية علشان الأفتح يبان. ودلوقتي بفرشة دمج صغيرة نمشي على أطراف الآي شادو من بره، على الخطوط اللي بره بس نحاول ندمجها، نحاول نهديها سواء بالطبطبة أو بالدمج علشان ما يبقاش فيها خط صريح واضح. احنا عايزين اللوك يبقى هادي وسكسي ومدموج كده. وكمان هنطبطب أو ندمج على خفيف جدا الجليتر اللي احنا عملناه علشان يندمج مع الآي شادو الفاتح والآي شادو الغامق من الناحيتين بطريقة ناعمة جدًا وما نضغطش على الفرشة. بعد كده جبت قلم كحل أو ممكن حتى eye shadow أسود خفيف، شوية خفيفة جدًا، أنا باحب أوزّعه دايمًا على الطرف الخارجي لزاوية عيني، بيدّي عمق لنهاية العين وبيخلّي الشكل جميل. باحطه بس على جذور الرموش الخارجية كده، حتة صغيرة عند الطرف الأخير، وبافردها وباوزّعها وبادمجها بطريقة خفيفة، باحب الحتة دي تبقى أغمق من كل الeye shadow. بعد كده حطيت كحل على خط الرموش اللي تحت، وكمان كحّلت الtight line اللي فوق. ودلوقتي هانضّف بالconcealer تحت عيني. طبعًا أنا استعجلت ونسيت خالص أحط مصحّح تحت عيني، فعشان كده هتلاقوا الهالات شكلها باين شوية، لكن أنتم بقى أنا عارفة إن أنتم شطّار أكتر منّي، فمش هتنسوا الcorrector بتاعكم. رجعت عِدت على الeye shadow اللي تحت بعد الconcealer عشان أأكد عليه. ودلوقتي ميعاد الماسكارا. وأنا هنا باستعمل برنسيس الخضرا من إسانس. الماسكارا دي الصراحة هتفضل من المفضلين عندي في الدراج ستور مهما عدى عليها الزمن، وليها مناسباتها وليها وقتها وليها اللوك بتاعها.
يعني الصراحة ما فيش غنى عنها ولسه ما فيش حاجة اتعملت زيّها. وبالمناسبة دي أنا باحضّر فيديو جميل جدًا عن الماسكارا ومقارنات الماسكارات ببعض المفضلة عندي سواء drug store أو high end، فما تنسوش بقى تشتركوا في القناة عشان تشوفوا الفيديو ده وفيديوهات جاية كتيرة جدًا باحضّرها. وبس خلاص، وبكده الفيديو يكون خلص، أرجو إنه كان مفيد بالنسبة ليكم، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في قناتي عشان تشوفوا فيديوهاتي اللي جاية، وكمان عشان تشجعوني أعمل لكم فيديوهات أكتر، وأشوف وشكم على خير. باي.